السلام عليكم. اليوم الغدا مالتنا همبرجر دجاج ويا تشريب وتمن. بالنسبة لصدر الدجاج هذا مجهزته اني. هاي التبسي خليت بيه برق الزبدة، مسحته بزيت الزيتون، طماطة بهالصورة خليتها، وبصل بهالصورة. هسه راح اكوره وانزله بال oven، اخليه بدرجة حرارة 160. بهالصورة صار. هاي تقريبا 250 غرام صدر الدجاج. هسه راح انزله بال oven، وانا خليت عليه شوية سماق، نحب الحموضة عليه. هذا هسه بعده هو بال oven. الصورة صار الهمبرجر، انا مخلي عليه سماق، راح تشوفوه انتو شي اسود. تشريب حمص. تمن عنبر بالشعرية.